ينصرون إسرائيل فكأننا شركاء معهم. أسمو وأجتاز السماء جلالا فأزيد أسراب الغيوم جمالا. المحترم مولانا محمد قاسم سادوخاني مدير مدرسة مريم للتربية الإسلامية Karachi, Pakistan. Syukur kehadirat Allah Ta'ala pada pagi ini sesi kelas Aqidah Tahawiyah. Asalnya sesi 10.30 11.30 ni sesi pengajian Aqidah Tahawiyah, tapi berkebetulan dengan ziarah Maulana Muhammad Qasim ke Kelantan, hamba minta laluai lah untuk kita mendengar nasihat sepatas lidah daripada dia. Alhamdulillah, dia bersama kita pada kali ini untuk kali yang kedua. Alhamdulillah wa kafa. Wassalatu wassalamu ala sayyidil rusul wa khatamil anbiya. Amma ba'd. Wa a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa idh qala rabbuka lil malaikati inni ja'ilun fil ardi khalifah. Shadaqallahul azim. Awalan ad-du'a li Ustaz Qamaruz Zaman rahimahullah. Allahumma ighfir lahu warhamhu wa 'afihi wa'fu anhu wa akrim nuzulahu wa wasi' madkhalahu واغسله بالماء والثلج والبرد ونقه من الذنوب كما نقيت الثوب الأبيض من الدنس. وثانيا إن الله تعالى سبحانه وتعالى قال إني جاعل في الأرض خليفة. والسؤال ما الحاجة إلى الخليفة؟ لأن الخليفة إنما يجعل إذا كان الرجل يغيب أو يموت. إذا كان الأصل يغيب أو يموت فيحتاج إلى النائب. والله سبحانه وتعالى على كل شيء شهيد لا يغيب وهو حي لا يموت فلا يموت. فأي الحاجة إلى جعل الخليفة؟ Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selepas memuji Allah Subhanahu wa taala dan berselawat ke atas Nabi sallallahu alaihi wasallam dan keluarga baginda, Syekh memulakan tamanya agar sama. فالإجابة بأن الله سبحانه وتعالى في غاية التقدس والتقديس والمخلوق في غاية الظلمانية، فلا يستطيع ولا ينبغي للمخلوق أن يأخذ أحكام من الله سبحانه وتعالى بنفسه. فلهذا جرت سلسلة الأنبياء، سلسلة الخلفاء من آدم عليه الصلاة والسلام إلى نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. قال سبحانه وتعالى وإذ أخذ الله ميثاق النبيين لما آتيتكم من كتاب وحكمة ثم جاءكم رسول مصدق لما معكم لتؤمنن به ولتنصرنه. فهذا الإيمان الإجمالي يدل على أن نبينا محمد صلى الله عليه وسلم هو ليس فقط نبي هذه الأمة بل هو نبي الأنبياء أيضا. وأخذ الله الميثاق من الأنبياء لتؤمنن به ولتنصرنه، وهذا الإجمال كاف لهم بأن يكونوا تحت نبوة محمد صلى الله عليه وسلم. وثم جرت سلسلة الأنبياء عليهم الصلوات والسلام من آدم
إلى نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. فلما بنى إبراهيم عليه الصلاة والسلام الكعبة فدعا للذين يسكنون حول الكعبة وإن لم يكن في هذا الوقت شيء، فقال ربنا وابعث فيهم رسولا منهم يتلو عليهم آياته ويعلمهم الكتاب والحكمة ويزكيهم. هذا في سورة البقرة. Kita kena faham satu benda lagi. Dia kata ada jarak di antara rasul-rasul. Dan jarak antara rasul-rasul ini khususnya jarak antara Nabi Isa alaihissalam dengan Nabi Muhammad ni satu jarak yang agak panjang. Sehingga agama ni diubah oleh manusia-manusia yang tidak bertanggungjawab. Kayak agama Nabi Isa diubah, agama Nabi فأجاب الله له وقال لقد من الله على المؤمنين إذ بعث فيهم رسولا من أنفسهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين. وهكذا في بداية سورة الجمعة أيضا 4 مرات قال الله سبحانه وتعالى بأن الله أرسل رسولا وهذا امتنان من الله وقد من الله به في كتابه عدة مرات. وما هو في ذمة الرسول؟ فقال 4 أمور. الأمر الأول تلاوة الكتاب كما نقرأ القرآن شفويا بالناظرة. والثاني تعليم الكتاب يعني معنى الكتاب ومفهومه. والثالث تعليم الحكمة. وقال الإمام الشافعي رحمه الله لا أعلم رجلا هو ينكر عن هذا بأن المراد من الحكمة هو السنة. والرابع التزكية يعني تزكية القلوب عن الرذائل الكفر والشرك والنفاق وهكذا الكبر لتزكية هذه الأمراض. فهذه وظيفة النبي صلى الله عليه وسلم. وكان فيما قبل كما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم كانت بنو إسرائيل تسوسهم أنبياؤهم ولكنه لا نبي بعدي فسيكون خلفاء فيكثرون. فانتهى هذه السلسلة سلسلة الأنبياء على النبي صلى الله عليه وسلم. ولهذا قال سبحانه وتعالى إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون. في من قبلنا من الأنبياء كان عندهم كتاب ولكنهم حرفوا وبدلوا، فلما وقع التحريف والتبديل جاء نبي آخر. ولكن بعد رسول الله صلى الله عليه وسلم لا نبي بعده. فقال سبحانه وتعالى كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر. وجعل الله نبيه عليه الصلاة والسلام أعطى له الشهادة وقال من يطع الرسول فقد أطاع الله. فهذا سند كامل وشهادة كاملة بأنه قال من يطع الرسول فقد أطاع الله. وبعد ذلك جعل الله سبحانه وتعالى الصحابة قدوة لنا فقال فإن آمنوا بمثل ما آمنتم به فقد اهتدوا. وقال يا أيها الناس وآمنوا كما آمن الناس. فجعل إيمان الصحابة مستوى ومعيارا لإيمان لنا. وقال أولئك هم الراشدون أولئك هم الفائزون أولئك هم المتقون أولئك هم المفلحون.
أول مصداقهم الصحابة وبعد ذلك بقية الأمة. لما علمنا أن النبي صلى الله عليه وسلم قد توفي وارتحل إلى دار الجنان، وهكذا الصحابة هم توفوا، فالآن من هو خليفة الرسول عليه الصلاة والسلام؟ نحن وأنتم. فمن يقوم بهذا الأمر يتلو عليهم آياته ويعلمهم الكتاب ويعلمهم الحكمة والهكذا التزكية، من يقوم بهذا الأمر؟ فبعد نبينا صلى الله عليه وسلم هذه الأمة وحيدة التي قامت بعمل الأنبياء، فنحن وأنتم هذا الآن في ذمتنا، ونحن مسؤولون عنها يوم القيامة. وهؤلاء العلماء ما شاء الله، إدارة التحفيظ، مدارس التحفيظ، هذا تلاوة الآيات، وهكذا عندنا الحديث هو الحكمة، ومعنى القرآن هي تعليم الآيات، وهكذا التزكية، هذا الآن في ذمتنا، ونسأل الله سبحانه وتعالى أن نكون قائمين على هذه الذمة إلى يوم القيامة. وأخيرا، هذا ظلم على فلسطينيين بأن نذكر الأحكام والشرائع ولا نذكر حولهم. هذا ظلم على فلسطينيين، لأن النبي صلى الله عليه وسلم قال: إنما المؤمنون إخوة فأصلحوا بين أخويكم واتقوا الله لعلكم ترحمون. وقال سبحانه وتعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبهم. وقال في مقام آخر: ولو أنفقت ما في الأرض جميعا ما ألفت بين قلوبهم. فهذه أخوة إسلامية. مثلا أنا باكستاني وأنتم ما شاء الله ماليزي، أي شيء أجلسنا أمامكم؟ هذه الأخوة الإسلامية. فهكذا قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: المؤمن أخو المسلم أخو المسلم. وقال تعالى، وقال النبي: المسلمون كجسد واحد إذا اشتكى رأسه اشتكى كله. فالآن ماذا نستطيع أن نفعل لفلسطين؟ نستطيع أولا الدعاء لأهل فلسطين. الدعاء، دعاء الغائب لغائب، هذا مستجاب. مثلا في 24 ساعة نخرج 5 دقائق فقط لأهل فلسطين وندعو لهم. والثاني المقاطعة عن مصنوعات إسرائيل، لأننا لو أخذنا أشياءهم ودفعنا إليهم الفلوس وهم ينصرون إسرائيل فكأننا شركاء معهم. وأما المسلمون فللأسف نحن مع فلسطين فقط بالكلام. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: الإسلام ملة واحدة والكفر ملة واحدة. وقال تعالى: وتحسبهم جميعا وقلوبهم شتى. ولكن اليوم الكافرون قولهم أيضا جميعا وقلوبهم أيضا جميعا وعملهم أيضا جميعا. وللأسف نحن كلمتنا واحدة فقط بالكلام، وأما الحقيقة بأن قلوبنا شتى. ونسأل الله أن ينصرهم وأن يهدي جميع دول المسلمين. وهكذا الولاة والحكام
بأن ينصروا بالقلب وباللسان وبالعمل، كما أمريكا وبريطانيا هم اليوم في ميدان وفي مجال الحرب حول فلسطين، وهم مع يهود. فهكذا هدانا الله ولاتنا أيضا. وآخر دعوانا أن الحمد لله.